تسمى أصل نور وخطيبة غيت بنفس الفستان في زفاف حمار. شاهدوا المزيد من التفاصيل. دايما أصل المالح، فبعد ما شفناها نشرت مبارح ليل وهي تغني إحدى أغاني الفنان السوداني، صار عليها انتقادات كثيرة من طرف الجمهور اللي علقولها إنه صوتها مزابط على الغنية. وبقوة الهجوم اللي صار، أصل حذفت ذلك المقطع. حاملك الغيوم ماسك كفك أنا وبعد متهلك. أيضا نفس الشي صار مع نور سورس اللي نشرت بوست لآخر جلسة تصوير لها، وصاروا المتابعين بينتقدوا إطلالتها وإنه ملابسها مو محتشمة. أما غيث مروان وخطيبته سارة شاركوا جمهورهم مقاطع من زفاف صديقهم عمار اللي أقيم بسوريا، وأطلت سارة بفستان أزرق، ولاحظ الجمهور إنه سارة دايما بتعتمد نفس القصة الفساتين للحفلة. I can meet a demon star when they do what they